خطوات التجميع بسيطة. نبدأ بفتح الملفات في سوليد ووركس جميعها، ونبدأ بالملف الأساسي الذي سنبدأ منه. لكل جزء أو لكل بارت من السوليد ووركس يوجد 3 درجات حرية X Y Z. يجب إذا كانت الشكل ثابت في الدرس أو في المعطى لدينا، فيجب تثبيته من 3 محاور X Y Z. طبعا سنختار من قائمة منسدلة Make Assembly. السوليد يفتح ملف جديد Assembly، وكل البارتات المفتوحة في البرنامج تظهر على اليسار. نقوم بالضغط على هذا الدبوس لتثبيت هذه القائمة. Graphic Preview لكي نرى البارت مباشرة، وعند الضغط على OK أو هذا الزر يقوم بتثبيته مباشرة في مركز الإحداثيات في المنتصف. يعني يضع مركز إحداثيات هذا البارت في مركز إحداثيات الملف مباشرة، ويقوم بوضع إشارة F على الملف بحيث أن يقول لنا أن هذا هو الملف الثابت. نكمل إدخال باقي الملفات. طبعا هذه الرسالة تظهر بسبب أن البارتات مرسومة في ملف في برنامج سوليد ووركس تابع للإديوكيشن، تابع لجامعة أو شيء. تمام. هذه الملفات لم أقم برسمها. إذن هذا الملف الذي أدخلناه أول مرة مكتوب عليه F، على يساره F، وهذا يعني أنه ثابت. إذا قمت بتحريكه لا يتحرك، ثابت تماما. لكن باقي الملفات فلوت، هي عائمة تتحرك، فإذا قمت بسحبها ستراها تتحرك لأن غير مكتوب ثابت. إذا أردت تثبيت أي ملف في السوليد ووركس فقط أضغط عليه وأقول له Fix، فسيضع هنا الحرف F على اليسار ليدل أن هذا الملف أصبح ثابت لن يتحرك أبدا. وهذا لا يفيدني الآن. سأزيل هذه العلامة، أقول له فلوت، فأزيلت العلامة من هنا. هذا يفيدني الآن أن يكون ثابت حتى أجمع كامل البارتات عليه. كما قلت في السابق، لكل جسم 3 درجات حرية X Y Z، عليه تثبيتها حسب متطلبات الرسم. فالآن هذا الشكل يجب أن يكون ثابت في مكانه. ما هي الأشياء؟ طبعا هذا الشكل حسب المتطلبات يجب أن يكون هنا. كيف سأضعه هنا بأمر الميت؟ ما هي الأشكال أو الصفات المشتركة بين هذا الشكل وهذا الشكل؟ أولا الدائرة هذه الدائرة، مركز هذه الدائرة يجب أن يكون متطابق مع مركز هذه الدائرة. فنقوم بإخبار السوليد ووركس إذا قمنا بإظهار التمبوراري أكسس، فسترى هنا أن هذا له محور وهذا له محور مركز الدائرة. فأنا وظيفتي أن أضع هذا المركز الدائرة متطابق تماما مع هذا مركز هذه الدائرة. فكيف؟ طبعا أنا أظهرت المحور لكي ترى أن هذا سيكون على نفس استقامة هذا، على نفس محور هذا.
سأختار الدائرة هذه وأختار الدائرة هذه أو هذه، لا لأن هذه الدائرة وهذه الدائرة تشتركان بنفس السنتر لاين، المحور. فأختار هذه الدائرة. طبعا السوليد وضع المحاور متلاصقة مع بعض. لاحظ هذا المحور أصبح بنفس المحور، هذا تطابق تماما. لا، هنا لم يتطابق لأن الأمر أخذ على عكس، الأمر أخذ بشكل خاطئ. أخذ كونسنتريك، الأمر لم يؤخذ كما نريد، لذلك يجب إخبار السوليد ووركس بأن هذا الأمر أخذ خطأ. نلغي، نحذف الأمر ونقوم بإعادته. بصراحة لم أنتبه ما هو الأمر الذي أخذ في الميت. المهم أن هذا الأمر يجعل المحاور متطابقة. هذا الأمر جعل المحاور متطابقة. المحور لهذا البارت تطابق مع المحور للبارت الآخر concentric. طبعا عندما تضغط على دائرتين فالسوليد بشكل تلقائي يفهم أن المحاور يجب أن تكون على خط واحد. الآن حسب الشكل هذا يجب أن يتمركز، هذا الشكل مع هذا الشكل يجب أن يتمركزان بنفس بهذا الشكل في المنتصف. هذا الشكل يجب أن يكون ككلام يمسك بهذا الشكل. هناك عدة طرق لتثبيتهم مع بعضهم. ممكن أن نستفيد من من المستويات. هذا المستوي نرى ما هي مستوياته لهذا الشكل. نرى أن مستويات لا تساعدنا. لو أن هذا الشكل مرسوم المستوي في المنتصف كان سيساعدنا، لكن لا يساعدنا. لذلك يجب علينا تثبيت هذا السطح مع هذا السطح. تمام. نقيس الفراغ. نقيس الفراغ الحاصل هنا. هذا الفراغ 2 ملي، فهذا يعني أن هذا يجب إبعاده عن هذا السطح بمسافة ملي واحد حتى يكون في المنتصف. تمام. نضع ملي. طبعا غيرنا، ضغطنا إيديت للفيتشر لكي نضع فراغ مسافته ملي بين هذا الجزء وهذا الجزء حتى يكون في المنتصف. كما ترى الآن هذا الشكل مثبت بالسوليد ووركس، لا يمكن أن يتحرك. هذا الشكل تثبت في درجة الحرية Y
لم يعد يتحرك في واي ولم يعد يتحرك في زد، لكن يمكن له الدوران حول إكس. وطبعا هذا هو المطلوب من هذا الشكل، يجب عليه الدوران. طبعا هذا الذي يجب أن يدور، لكن للتسهيل ثبتناه، للتسهيل ثبتنا هذا الشكل. الآن نقوم بوضع الجزء، هذا الجزء في مكانه، نفس الشيء يجب علينا تثبيته وأن نرى ما هي الأشياء المتطابقة مع بعضها. هذا شكل بسيط عبارة عن أسطواني هيد selection، هذا الشكل. هذه الأسطوانة مع هذه الدائرة، هذه أو التي بالداخل طبعا concentric. الآن ثبت هذا الجزء في مكانه. أيضا نستفيد من خاصية التثبيت، نضع هذا الجزء fixed حتى لا يتحرك أثناء الميت، ثم نقوم بوضع هذا الخابور في مكانه عن طريق الضغط على هذا السطح وهذا السطح. كما ترى لقد دار لكي يكون على نفس، لكي يكون بارلل مع هذا السطح. هذا السطح مع هذا السطح يجب أن يكون بارلل. ثم نقوم بلصق هذا السطح مع هذا السطح كونسيدر. بهذا الشكل أتممت عملية التجميع. ثم نقول لهذا الشكل فلوت، لا نريد هذا الشكل أن يكون ثابت. الآن نضع الجزء الأخير بنفس الطريقة. يوجد شكل مشترك بين الرسمين وهي الدائرة. طبعا هو يأخذ أحيانا الأمر الشكل الذي يكون في السابق مضغوط عليه، فلذلك يجب، يعني إذا كنت أنا مثلا ضاغط هنا وفتحت ميت على هذا السطح فسيأخذ السطح مباشرة. يعني لازم يكون هذا المكان الموجود هنا فاضي، ما موجود فيه شيء. نضغط الحين على الدوائر، إذا كان الشكل كما نريد إذا كان الشكل كما نريد تمام، لكن إذا لم يكن كما نريد نقوم بالضغط على زر فليب. تمام. هذا هي فائدة التجميع في وضع علامة الفيكس حتى لا يتغير معنى الشكل. نريد سحب هذا للأعلى، إذن الشكل خاطئ، فلذلك نعيد هذا الميت.
نحذف الميت بين الشكلين مرة ثانية، نثبت هذا الجزء بFX حتى لا يتحرك أثناء الميت، ثم نقوم بوضع الأسطوانتين مع بعضهم، ونرى أن هذا غير صالح حسب الرسمة أو حسب الشكل النهائي، لذلك نضغط على فليب. الآن أصبح صالحا، نرفع هذا للأعلى، نقول ونلصق هذا السطح مع هذا السطح. أصبح الشكل الآن جاهزا، أصبح الشكل الآن جاهز. نقوم بتحرير هذا الجزء. كما ترى الآن الميت أصبح جاهز كما تريد الرسم. وفي الحقيقة يعني في الواقع هذا غير ثابت، هذا متحرك، فلذلك هذا أيضا يجب أن يكون فلوت. في الحقيقة هذا الذي يدور، وهذا الذي يجب أن يكون ثابت، هذا الجزء. الحقيقة هذا الثابت والأخريات متحركات، فلذلك هذا يجب علينا أن نثبته، وبالتالي الأجزاء الثانية هي المتحركة. هذا في الحقيقة يكون في هذا الشكل. الثابت هو هذا وليس هذا، لكن احنا وضعناه لسهولة الرسم. أنت تقوم بالتجميع وكما تحب تثبت الجزء الذي تريده، ثم في نهاية التجميع عندما تحصل على الشكل الأخير تثبت الجزء الثابت بعلامة الفيكس وتحرر الجزء الآخر بالفلوت، وبهذا يتم تركيب هذا الجزء. أهم الأشياء التي يجب أن تراعيها هي أن تعرف كل جزء أين مكانه، وما هي الأشياء المشتركة بين الأجزاء، ويجب تثبيت الأجزاء بشكل على 3 محاور، يعني 3 درجات حرية X Y و Z. إذا قمت بلغي أي فقط للمعلومة، زيادة المعلومة، إذا قمت بلغي أي من هؤلاء الميت مثلا بسبريس، بضغط على سبريس، فسترى أن درجة الحرية لهذا الشكل أصبح هذا الشكل يتحرك بشكل نحن لا نريده، بشكل خاطئ. فلذلك أصبح هذا الشكل محرر باتجاه Z، مثبت في X مثبت Y، لكن محرك باتجاه Z، فهذا خطأ طبعا. نعيده بأن سبريس، وانتهينا.